اول راني في 15 سنة رئيس فريق، ولكن اول خطره ارى هاد البرمجة هذه اللي تاع هاد السنة هذه، اول خطره اللي نشوف فيها كيما هكا، متعبة جد جدا جدا جدا، لا من الناحية المالية ولا من الناحية الصحية للاعبين. و 15 juillet لا بالسيف عليك تكمل les 5 journées هادو اللي باقيين، la veille تاع العيد، بعد العيد بنهار ولا بيومين كذلك. لازم يعيدوا عندكم ان شاء الله. يعيدوا معنا ان شاء الله، نذبحوا له فيه ان شاء الله، ان شاء الله يعيدوا معنا فيه ان شاء الله، نذبحوا له فيه ان شاء الله اتحاد العاصمة.